الافات كتوقع في الدنيا خويا. على ما سمعنا قال لك كانت مضاربة مع الولد وكتضرب ليه في بصندالتها في الطوموبيل، صافي جاب الدورة ضربها قتلها. هادشي اللي سمعنا الناس كيقولوا، هادشي اللي كيقولوا. جريمة قتل بدر تتكرر في نفس الأسبوع، في نفس السيمانة. ها هما جوج جرائم كيتشابهوا لبعضياتهم، يعني هادو كيقلبوا على ال tendance. يعني هادو ولاد الفشوش، واحد الا دار شي جريمة بشعة خاصو هو يدير كتر منها. خاص هنا الدولة تتحرك ونشوفوا شنو هو السبب، واش كاين اللي كيتواطأ مع هاد الناس وكاين اللي كيسهل ليهم باش يديروا هاد الجرائم ويخرجوا منها كيف الشعرة من العجينة، ولا شنو هو السبب؟ ولا السبب انه الوالدين ما كيربيوش ولادهم، الوالدين عندهم نفوذ، ولا شنو هو الخلل في هاد الشيء؟ انه بزاف بزاف ولينا كنشوفوا وليداتنا كيتقتلوا، وماشي بديك الطرق العشوائية. هاد الشيء ولا مخطط ليه، يعني كيخططوا ليه. نفس العملية اللي دار ولد الفشوش دار هاد السيد هذا، هاد المجرم هذا. كيف غادي نتسمعوا باللسان ديال الشهود اللي كانوا كاين اللي سمع، كاين اللي حضر. والغريب في الامر لحد الساعة باقي ما تكشفش على الاسم ديالو. سبحان الله، نفس العملية ديال بدر الله يرحمه. هاد السيد كان مدخل معاه شي وحده لواحد البارطما كتكرا وكر الدعاره. هنا خاص ضروري صاحبه الشقة خاصها تعتقل. انتيا اصلا دايرة وكر الدعاره اولا، ثانيا خاصك تعرفي لمن تكري، بالاخص الا كنتي كريتي لهاد السيد ودار جريمة وما عندكش photocopie la carte ديالو، لا ديالو هو ولا ديال البنت، خاصهم يكونوا عندك. غادا تقولي لنا يا ودي راه ما قالش ليا بانه غادي يجيب بنت، غنمشيو معاك في هاد الطريق. ولكن اي واحد جاي كري بارطما، جاي كري الدار من عندك، ولا بدا خاصك تاخدي عنده la carte nationale ديالو، نعرفوه شكون هو، وكتمشي كتسولي عليه. ضروري تمشي تعطيه الامن ولا تعطيه المقدم يمشي يسول عليه. خاصهم يديروا الخدمة ديالهم باش يشوفوا هذا السيد واش recherché، واش ارهابي، واش مجرم، واش عنده شي سوابق، واش فايت قاتل هاد الدريه هادي. خاص هادشي كامل يكون قانوني. واش نتوما كتشوفوا الفلوس كيف غادي يقولوا الناس؟ واحد الحي اللي راقي ساكنين فيه عائلات محترمه، كيتجي وحده فاسدة بحالك تعطي الواحد اش غادي نقولوا سلقوط ديال الخلا اللي غادي يدير هاد القضية هادي. سلقوط سكر تقرقب، دخل معاه دريه، قال لك ملي خرجات الله يرحمها والله يغفر ليها، ما غاديش ندخلوا في دوك التفاصيل بالشهود ديال الناس. قال لك جاية وكتغاوت هي وياه، واش على شي حاجة؟ ما غاديش ندخلوا للسيدة اللي عطا الله عطاه الله يرحمها، وما غادينش نبداو ناكلوا في الحما هكاك. شوف علاش كتغاوت معاه. قال لك بدات كتضرب له في الطوموبيل، دفعها، قال لك مشى ورجع حتى هو ضربها. قال لك بجغليها الراس ديالها. السيدة غادا تقول لك المخ ديالها خارج. هذا باش غادي نطالبوا له، هذا غادي نطالبوا له بالاعدام. علاش؟ باش تحد من هاد الجرائم البشعة. حنا كنطلبوا الاعدام ارجع للمغرب، خاصو يبقى يطبق الاعدام، شرع الله خاصو يطبق على هاد الناس اللي ولاو كيصفيوها الشباب ديال هاد البلاد. الا بقاو هاد المجرمين وولاد المجرمين وولاد الفشوش، راه غادي نترحموا على الشباب اللي عندنا في هاد البلاد. راقبوا ولادكم اولاد الفشوش، ما تعطيوش لولادكم الفلوس وتعطيوهم الطوموبيلات وعندكم النفوذ وكتشجعوهم على الفساد ويقتلوا ولادهم. حنا كنطالبوا يتعتقل في اقرب وقت. كيف تعتقل القاتل ديال بدر؟ انتم كتشوفوا يعني واحد ولا كينقل من واحد. تصوروا معايا كيف دابا غادي ياخذها بعقله، غادي يقول لك راه بدر اشرف راه فايت قاتل ثلاثة الناس وحدين اخرين وما تشدش، حيت كان تا هو دار هاد العملية ديال امو زورات له الوراق، الطبيب عاطيه شواهد طبية ديال بانه حماق غادي يدليو بهم. ولكن لا، راه الحمد لله دابا راي عام، هذاك الشيء كنتو كطمسوه ملي ما كيكونش راي عام. دابا غادي نتبعوا هاد القضية حتى ولدك ياخذ المؤبد، لا هو ولا هاد المجرم هذا اللي قتل هاد البنت. اللي في مقتبل العمر ديالها كيف ما كانت، الله يغفر ليها. الظروف ديال الناس حنا ما غاديش ندخلوا نبقاو هذا اللي عطى الله عطاه. مهم مسكينه راه هي تقتلات، سواء كانت غاده معاه بخاطرها، سواء ظروفها، سواء بزز منها، مهم راه هي روح، كتبقى روح عزيزه عند الله. وما غادينش حنا ما غادينش نتساهلوا مع شي واحد يقتل روح. الله كيحرم هذا الشيء. كون بغى الله هذيك السيدة مثلا خارجه الطريق ولا كون بغى يقتلها غادي يقتلها هذيك الساعة بلا ما يجي واحد مجرم ويصفيها ليها، ينزل عليها صاعقة، يشللها، ينعسها في الدار. ولكن تتمشي عند الله ويحاسبها، تمشي عند الله. وركي علاش حنايا سيدي ربي داير لينا جهنم وداير لينا الجنة؟ كاين جوج طرق، طرقان بجوج، شد انت اللي بغيتي. كل شيء كتعلق من كراعه خلاوها جدودنا. اللي دار الذنب كيستاهل العقوبة. انت غادي بما يرضي الله غادي تمشي لذاك المقام اللي كتقلب عليه. واحد غادي الطريق العكس راه غادي يمشي لذاك المقام اللي مقام النار. كانت باقا حيه، كانت باقا كتلفظ الانفاس ديالها الاخيرة. فاش هبطت انا كنت اخر حاجة شفتها انها هزت رجلها صافي، بقات كتركل، ماتت الله يرحمها مسكينه. كانت وسط الشارع، كانت وسط الزنقة. حنا هادشي ما كنتمنى يشدوه قبل ما يهرب. هاد الناس هادو تيكونوا مولفين وعندهم اللي كيسهل لهم الامور ديالهم باش يخرجوا ارض الوطن ويمشيو ويبداو يتفلاو على المغاربة ويتفلاو على السلطات ديالنا. ملي كيمشيو تما كيبداو يقولوا اللي قال لهم راسهم، كيديروا تيبداو يستفزوا المغاربة. هذا كنتمنى من السلطات، كنتمنى من الشرطة القضائية، من السي الحموشي ان شاء الله يتم الاعتقال ديالو في اقرب وقت، يديروا له كيف داروا المجرم اللي صفاها الثلاثة ديال الناس وحدين اخرين. وكاين اخبار كتروج بانه فايت قاتل بنت، ومازال غادي نجيب لكم فيديوهات ديالو وغادي نتبعوا هذه القضية حتى نعرفوا بانه هذا السيد نال العقاب ديالو وتعدم، خدا الاعدام ديالو. حتى هذا غادي نطالبوا ليه بالاعدام. وبغيتكم كاملين اخوتي المغاربة وخواتاتي المغربيات تكونوا متضامنين. ما غاديش تضامنوا معايا انا، غادي نتضامنوا مع هاد الضحايا، غادي نديروا يد وحده باش نقيو البلاد من هاد المجرمين هادو. وحنا كنطالبوا، بغيتكم كاملين نكون هاشتاغ كنطالبوا بان المغرب يرجع له الاعدام، يرجع له حكم بالاعدام، يبقاو يعلقوهم في المشنقه باش الناس، باش المجرمين يتردعوا شوية. ماشي تيقول لك انا غادي نقتل روح، تيكون مهلوس ويمشي يدوز 10 سنين ولا يدوز منها 7 سنين ولا يدوز 5 سنين ويخرج يبدا يتبورد علينا، يتبورد على العائلة ديال الضحية مساكن اللي كاين اللي كيصفيها له وتيخرج وكيبقى يا ما شفناهم. ماشي اول مرة ولا غنقولوا ما كاينش. اما هذوك العاهات المستديمه راه شحال منهم كيدوروا. راه صيفطوا لي واحد السيد من تطوان مسكين مشرقين له وجهه، مشرقين له كرشو، والمعتدي عليه تيدور، مازال كيدور قدامه في الحومه. شنو ياخذ الحق ديالو بيدو؟ حنا كنطالبوا باعتقال هاد المجرمين كاملين. انا كنت ناعسه كنسمع الغوات، فاش خرجت كنلقى واحد البنت لابسه سروال ديال الجين وشعرها carré هكا وطيحه كلها دم، والدماغ ديالها مخارج، الدماغ ديالها مهرس، وهذا الدماغ ديالها خارج وهرب بحال ضرب مش. هاد السيد بحال ضرب حيوان، حاشاكم، يعني حيوان كتوقف كيبقى فيك، كتشوف مسكين كتحيدو من الطريق، الا باقي فيه مثلا شوية ديال النفس تقدر تخوي عليه شوية ديال الماء، بعدا تحيدو من الشانطي، تحيدو من الطريق ثاني اللي تبغج، واخا كيموت كتهبط. الانسانية هي هذه، حيوان كتضربو في الطريق كتهز كتحيدو من الطريق. هذا ضرب الانسانة، قتلها، صفاها ليها، باقي الدماغ ديالها قال لك خارج وتتنزف وهرب. هرب. المسؤولين نقدوا البلاد، نقدوا البلاد قبل ما يفوت الاوان، نقدوا هاد البلد السعيدة. راهما المجرمين داروا فينا ما بغاو، راه ولاد الفشوش راهم تيحقروا على الناس. راه لا بقات بحال هكا الوقت، اقسم بالله الا غادي نتعزاو في الشباب ديال هاد البلاد هادي. خرج عليهم المخدرات، خرجوا عليهم هذيك السياقه اللي كيسوقوا سياقه جنونيه. بغينا هي اللي غادي بواحد السرعة، السياقه جنونيه، راه محاولة قتل. راه يقدر الانسان يجر معاه 5 ويجر معاه 6 في الاماكن اللي تيكونوا عامرين. احنا كنشوفوهم بعينينا وسط المدينة، كاين اللي غادي ب 80 وغادي ب 90 وغادي ب 100، كاين يكونوا البراهش كيتسابقوا بيناتهم. هادو خاص يتسحب منهم ال permis وخاصهم يدوزوا الحبس باش يتردعوا، باش يكونوا عبره لوحدين اخرين. ملي غادي يقولوا غادي تمشي بالسرعة. او دير غادي دوز الحبس وغادي يمشي لك ال permis وما عمرك تسوق. الحال وكنا فاعل المكان، هادشي ما تقبلناش كاع. شنو شفتو؟ واش السيد ضرب هاد السيده، وشنا طايح في الارض وعمرها دم وهي خارجه، والناس اللي شافت بالعين ديالها بان خارجه من هذا العمر من le site. خارجه هي وياه؟ هي وياه، الناس اللي حنا كنتمناو وكنطالبوا باعتقال صاحبة الشقة. اخواني اخواتي، تحياتي لكم وتبارك الله عليكم.